السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اخواتي اخواني، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله وتكونوا على صحة جيده. اليوم ان شاء الله البنات غادي نوجدوا اللسان ديال الطير بالمذاق ديال الشباكيه، كيجي رائع ونتمنى انكم تجربوها، كتجي رائعة رفتيه. فنبداو على بركة الله. الطريقة راها سهله، بغيت نديرها من السما، اللي ما بغاش يديرها من السما ما يديرهاش. انا عندي هنايا معلقه كبيرة ديال النافع، معلقه، المهم انت القوام اللي بقى عندي انا غادي نديرو. الصراحة كتعجبني تكون منسمه وكتعطي واحد المذاق، واحد الريحة رائعه. ديروا نتوما معلقه كبيره، انا غادي ندير معلقه وبقى ليا شي شوية حتى هو غادي نضيفو ديال حبه الحلاوه، وغادي نضيف معلقه كبيرة ديال القرفه مطحونه بطبيعة الحال على اليد، وغادي نضيف يعني كاس ديال نص كاس ديال المزهر، وغادي نضيف نص كاس ديال الزبدة مذوبه بطبيعة الحال حتى كتولي noisette، وغادي نضيف واحد نص كاس ديال زيت العود حتى هو غادي نخويه هنايا، يعني كاس مخلط ما بين الزبدة وزيت العود. ما كاينش زيت العود غادي ديروا زيت النباتية صافي. وغادي نضيف كذلك جنجلان مطحون. انا هادشي البنات بقى ليا هاد القوام، بقى ليا من الشباكيه، فقلت علاش ما نديروش، غادي يبقى غير كي ها حنا خوينا هنايا. وغادي نضيف كذلك اللوز مطحون، جوج معالق كبار، وغادي نضيف واحد جوج معالق كبار ديال الخل او لا ربع كاس، وغادي نضيف واحد الخميره ديال الزا، نعجنو الخليط ديالنا ما يكونش بارد وما يكونش سخون، يعني يكون دافي باش يجمعنا الخليط، لحقاش الجو ديال الجو بارد غادي نديرو الماء يكون دافي. غادي نحتاجو الكاس الاول باش غادي نجمعو، وغنحتاجو الكاس الثاني كذلك. فنبداو على بركة الله. صافي غادي نخلطو. بالنسبة لبنات اللوز اللي ما عندوش ما يديروش، اللي ما عندوش جنجلان ما يديروش، يعني يكتفي بالمنسمات، اللي ما بغاش يدير حتى المنسمات ما يديرهمش، يعني يكتفي بواحد sachet ديال ديك ديال الزهر، يكتفي بالزبده والزيت صافي. يعني نتوما وشنو بغيتو. انا صراحة كتعجبني تكون منسمه، فحبيت نشاركها معكم بهذه الطريقة، كتجي رائعة ونتمنى انكم تجربوها. وهذا الكاس الثاني باش غادي نجمعو صافي، غادي نجمعو وغادي نشوفو. يعني البنات هنا راه كيلو ديال الطحين، الا كنت ما قلتهاش، المهم انا قلتها راني نسيت ما عرفتش واش قلتها ولا لا. دابا غادي نشوفو واش غادي نزيدو او لا بركة عليه. كنظن انا غادي نزيد لحقاش ربما الطحين كيشرب، فغادي نزيد واحد الكاس وغادي نبقى نخوي شوية بشوية وغادي نشوف، نحاول نجمع بعدا الخليط بحال هكا وغادي نشوف. donc غادي نزيد الكاس الاخر، هاد العجينة ما خصهاش تجينا جارية باش ما تعذبناش عاوتاني في الدليك فاش غادي نطلقوها، باش ما نتعذبوش فاش غتبغيو تهزوها ما غاديش تبغي تطلق. صافي انا احتاجيت هنايا دابا 3 الكيسان وكنظن ما غاديش نزيد. المهم البنات نتوما على حسب النوعية ديال الدقيق. صافي قلت لكم ما غاديش نزيد، صافي غنجمع ان شاء الله وانا معكم. هانتوما البنات جمعناها، جا الخليط رائع. ضيفوا ليه 3 ديال الكيسان ديال، صراحة هذه خصها تعلك. المهم راني علكتها مزيان من قبيلات وانا كنعلك فيها. صافي غادي نجمعها. نتوما يعني الخليط ما جايش قاصح وما جايش جاري باش ما نتبرزطوش معاه فاش غادي نبغيو نطلقوه. هانتوما شو الخليط كي داير في واحد البلاستيكه باش يرتاح. صافي دابا غادي نقطعوها، يعني تقطيعه صغيرة، تكون صغيرة باش ملي غادي نطلقوها في المقله، يعني على حسب المقله اللي عندكم واش كبيرة او لا صغيرة. انا غادي نقطع غير بحال هكا، بحال هاد الدويره هادي على قد الكف بحال هكا وصافي. وغادي نخليها تطلق واحد 10 دقائق باش ما تعذبنيش، وغادي نكمل معكم ان شاء الله. صافي من بعد ما قطعنا العجين ديالنا غادي نضيفو في هاد البلاستيكه وغنخليوه يرتاح شوية بحال هكا. صافي غنستفو هنايا واحد 10 ديال الدقائق وغادي نعاود نرجع معكم ان شاء الله. صافي حنا درناهم هنايا في هاد البلاستيكه وغادي نخليوهم يرتاحوا بحال هكا، فبقاو معنا. صافي دابا من بعد ما خلينا العجين ديالنا غادي يتطلق، غادي نطلقوه شي شوية بحال هكا. هانتوما ساهله ودغيا كتوجد الصراحة، ما فيهاش هي صعوبة بحال الشباكيه. الشباكيه ثقيلة وخصها المعيوني بزاف، اما هذه راه دغيا كتوجد، وخاصة الا درتو يعني غير نص كيلو راه دغيا. صافي دابا غادي ندهنوها بشوية ديال الزيت بحال هكا باش ما تلصقناش. غادي نديرو عاوتاني كويره واحدة اخرى من فوقها. صراحة انا هذه هي الطريقة اللي معتمدة عندي، واحد الريحة فيها رائعة رائعة، نتمنى انكم تجربوها. صافي غادي نديرو هنا شوية ديال المايزينا، نديروها بهذه الطريقة هذه. بحال هكا باش ما تلصقناش مع الاخرى اللي غادي نديرو من الفوق. صافي وغادي نضيفو وحده اخرى، تقدروا ديروا يعني 3 ولا 4 باش كتسهل عليكم دغيا، عوض ما نبقاو نطلقوا كل وحده بوحدها غادي نطلقوا يعني 3 ولا 4 في دقه وحده. والبنات الا جاهم هاد جاتهم الطريقة صعيبة ممكن يديروا غير وحده ويديروها يعني يديروها في الكاغي ديال الزبدة وبقاو يرميوها فوق المقله باش كتسهل عليهم القضية، وغادي يخليو غير تسهل شوية. هانتوما صافي غنستمروا بهاد الطريقة هذه بحال هكا، الطريقة راه ساهله وواضحة الصراحة، راه كتجي عملية احسن من الاخرى قاعد يعني نطلق وحده بوحده. صافي غنستمروا بهاد الطريقة هذه. دابا غنديرو هذه الثالثة كذلك، ونحاولوا اننا نديروها تكون مقاده، واخا تكون عوجه شي شوية ماشي مشكل. صافي اصلا حنا كنديرو هاد المايزينا باش ما يتلصقوش. صافي دابا غادي نكملو بهاد الطريقة هذه حتى نطلقوهم كاملين، وعاد غادي نوضو نطيبوهم. ولا صافي غنستمروا بهاد الطريقة هذه. صافي البنات ها هما الخبيزات ديالنا واجدين. دابا غادي نحيدوهم وغنبقاو نطلقوا وحده بوحده. كاين اللي درت فيه 4 وكاين اللي درت فيه 3. ايوا صافي دابا غادي نبداو نطلقوا وحده بوحده، وغير غادي نسهطوهم في المقله، يعني ما غاديش نخليوهم حتى يطيبوا. الطريقة سهلة وواضحة. بحال هكا راه دغيا كيوجدوا يا البنات. صافي بحال هكا غادي نطلقوهم. سمحوا لي، هي قد ما كتجي يعني رقيقه قد ما كتصدق هاد لاباط هادي كتجي رائعة، ملي كتجي غليظة كتجي خايبة. صافي دابا انا طلقت هذه، هانتوما شوفوا كيفاش جات رقيقه. صافي غادي نخليها هنايا، ورديت المقله كتسخن وغادي نطلق هذه على ما تخليها المقله. هكا غادي نديرو لها بحال هكا وغادي نمشيو نرميوها في المقله. صافي غادي نديرو في المقله، المقله راها سخونة وغادي نقصو لها حتى للحد اولا نطفيوها كاع. الا كانت سخونة بزاف طفيوها غير يعني تسهط. صافي وغادي نبقاو نقلبوها وراه بسهولة كطيب دغيا كطيب. صافي هانتوما دغيا كطيب، شتي واحد الريحة عاطيه فيها رائعة رائعة. نتمنى انكم تجربوها وتردوا عليا في التعاليق. هانتوما شو راه بسهولة كتطلق، هانتوما بلاصتها راه مازال كتطلق، يعني ما تخافوش انها تلصق معاكم. صافي هي ما تخليوهاش عاوتاني تبقى خضرة، يعني راه دغيا كطيب. انا ما سرعت كاميرا ما طفيتها ما حتى شي حاجة، خليتها معاكم باش تشوفوا يعني كلشي قدام عينيكم. كتبغيش تدور بحال هكا، كنبغي ندورها ما كتبغيش تدور. شوفوا البنات، شوفوا شفتوا la pâte جاية رائعة. هانتوما كنجي نهز كتحل. نتمنى تجربوها الطريقة، راه كتجي غزاله وغتعجبكم ان شاء الله. شوفوا البنات كيفاش دايرة البويقات. صافي شوف شوف تحلاتها بوحدها، شوف تبارك الله كي جات ما شاء الله. طريقه سهلة وواضحة رائعة. صافي دابا هذه غادي نحيدها وغنديرها في واحد الزويف وغنخليها تصهد يعني باش ما تقصحش، وغادي نرمي وحده اخرى. هانتوما شفتوا وبسهوله كتحلها. هانتوما شوف ما شاء الله، شوفوا la pâte كي دايرة ما شاء الله. صافي غنكتفيو بهذا المقدار. دابا غادي نحيدوها وغادي نديرو وحدين اخرين. صافي حنا حيدناهم، غنخليوهم حتى يبردوا وغادي نحلوهم بسهولة. صافي غادي نرمي الاخرى بحال هكا ونخليها يرجع ليها داك الصهد باش نرميو الاخرى ان شاء الله. صافي دابا غادي نرميو وحده اخرى بنفس الطريقة. هانتوما راه بسهولة، ولا بات ديروها رقيقه ما تخافوش منها، ديروها رقيقه باش كتصدق معاكم. السنتر كيجي رقيق كيجي رائع ما كيجيش غليظ. صافي علاش كنقول لكم قطعوهم صغيورين باش تجي على قد الذرة ديال المقله ديال الخبيز. صافي غادي نطيبوهم حتى هما راه دغيا كيتحلوا دغيا كيطيبوا، فبقاو معايا ان شاء الله باش ملي غنساليو غادي نقطعوهم. صافي حنا فكيناهم، هانتوما كيف ما كتشوفوا يدي كتبان. حنا فكيناهم وغنديروا وحده في وسط وحده. شوفوا la pâte كي جات رقيقه جاية غزاله. غادي نحيدو بعدا هاد الجوانب هادو غلاض، نحيدو غير هادو هكا بحال هكا باش ما تجيناش غليظة من الوسط. حنا عندنا الغرض تجي رقيقه. نديرو وحده في وسط وحده بحال هكا. هانتوما بحال هكا، وغادي نضيفو شوية ديال العجينة مع الماء وغندوزوها هنايا بحال هكا. صافي وغادي نلويو هكا. هذا خصو يكون واسع ما يجيش مزير باش تجينا مفتوحة، ما تجيش مزير. فاش كترميوها الثقله كتحل، كتجي بحال الشكل ديال الورده بحال هكا. يعني يديا نخليها مرخوفه. ها نتوما شوف الطريقة راه ساهله وواضحه. صافي غادي نستمروا بنفس الطريقة حتى هادو غادي نحيد لهم هكا. ها نتوما شوف كيفاش كتبان la pâte ورقيقه. ندير وحده فوسط وحده. صافي كنديرو بحال هكا، كنرخفو يدينا يعني ما كنزيروهاش، بحال هكا. صافي فبقاو معايا باش نقطعوهم ان شاء الله. صافي دابا من بعد ما ساليناهم غادي نحيدو هاد الجوانب وغادي نبداو نقطعو. شوفوا كي جاي مرخف، جاي زوين. غنبقاو نقطعو بحال هكا بحال هكا بالمقص. صافي ومن بعد ان شاء الله غادي نقليوهم. شوف البنات كي جا، شوف جاي رائع. راه la pâte ملي كتكون رقيقه كتجي غزاله ما شاء الله وكتجي فتية. الله دابا غير كترمى في الزيت كتقلى كتحل بوحدها. انتم البنات ساليناهم دابا غادي ندوزو ان شاء الله باش غادي نقليوهم. وعندنا كذلك العسل اللي وجدت معاكم، هي راه مازال عندي. صافي دابا غادي ندوزو، ها هي الزيت راه سخنات، نبقاو نرميو يعني حبه بحبه بحال هكا، وغادي نقصوا لها البوطه باش ما تخطفناش دغيا في الطياب. شوفوا تبارك الله ما شاء الله كي جات. شوفوا راه دغيا كطيب. انا نقصت البوطه مزيان باش تطيب على خاطرها. ها نتوما شوفوا هذه راه دغيا طابت، هذه الاولانية دغيا طابت. غادي نحاول باش نقلبهم. صافي دابا هذه غنحيدها وغادي نديرها في العسل حيت مازال غادي تفند في العسل. شوفوا كي جات ما شاء الله. صافي كنهزو دابا المغرف. شوفوا كي جات بداك التعلاك، جات مفشفشه ما شاء الله، جات غزاله. ها انتم شوفوا كي جات، شوفوا ما شاء الله. يعني هذا كيبين لك بان الوصفة ناجحة 100%. واحد الريحة عاطيه رائعة، نتمنى انكم تجربوها. غادي نخليهم مزيان. شوفوا العسل كي جا، غادي نخليوهم مزيان يشربوا العسل. خليهم يشربوا العسل مزيان وغادي نرميو، نهزوهم ونرميو الاخرين. صافي الطريقة راه ساهله، جاو رائعين. خليهم يتقطروا من العسل باش ندير الدفعة الاخرى. دابا غنديرو في الكسكاس باش يتقطر وغادي نضيف الاخرين. شوفوا البنات، شوفوا ما شاء الله. هذه هي الحلوة ديال لسان الطير ديالنا، كتجي رائعة. وشوفوا كيفاش كتجي رقيقه بحال الورقة ديال البسطيله، كتجي فتية وشربه العسل. كيف ما شفتوا طريقه رائعة، ونتمنى انها تعجبكم وتجربوا هذه الوصفة. اكيد غادي تعجبكم بزاف. غادي نشارك معكم وحده، شوفوا كيفاش جات. شوفوا ما شاء الله، شوفوا كي كتشرب العسل وشوفوا شحال فتية. شوف ها، شوف ما شاء الله، جات كتحمق وشربه العسل ودايره داك الفقاعات. هذا دليل على ان الوصفة راها ناجحة. شوفوا كيفاش جات، جربوها راه شكلا ومذاقا راه كتجي رائعة. كانت هذه الوصفة ديالنا ونتمنى انها تعجبكم وتشاركوا معايا في القناة ديالي، وشكرا لكم. الله يخطيكم، تبقاو على خير، مع السلامة.